للكحة بقى. علاج الكحة ده معروف، اللي هو ورق الجوافة والتليو وزهرة البابونج والورد المراكشي والريحان والشمر والقراوية، دي علاج للكحة معروف. وفي علاج تاني برضه كويس لما تكون كحة شديدة، ما يعني الواحد يجي ينام الكحة ما تخلوش ينام ونفسه متضايق على طول، بنوصف للمريض دوت ان يجيب عسل اسود ويخف العسل بميه سخنه ويحط فيهم فصين لبان دكر يبيتهم لحد الصبح ويصبح يشربهم مع الريقه على ريقه. ده بفضل من الله نتيجه مجربه وجايبه نتيجه كويسه يعني. في خلال قد ايه كده؟ في خلال ان شاء الله مرتين يشربهم زي الفل ان شاء الله.